يما هلا هلا، عيد الحب بعد شو قضيت اليوم؟ شلون؟ العباس والله عليك. ولو ما يستاهلون سواني. اه. بس عادي، جايبت له بطل. جابت لها هديه بطل. إيه. اه، روح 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 روح، جوج جوج، طفي طفي طفي، حتى دقيتها تخوف. هلا هلا هلا، روح. اها اها، يما كاب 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 كاب، خشي تعالي، يلا تعالي. كل عام وانت بخير ان شاء الله. بعد من اللي تعال؟ حبيبي. شنو تعلاقه ما تنشبك. شنو سمتي صايرة؟ ايش لابسه ولد؟ حبيبي. احلى من ما يلبس. جبت لك 17 غالي. سد. ولا ما يغلى شنو عليك. جابت لي؟ نفاخه والدبانه جاي وراك. شنو جابت لي؟ من الحرة من الحرة. كذابه. بطل. يا عم صباح الحنيطه. اليوم اليوم اليوم، شنو بس اليوم؟ وايد تحكي، قعيد ورانا سكر. ايش صايرة؟ سعاد ليش تجي؟ شلون مع ذا؟ سعاد ليش تجي من الحرة؟ يعني اليوم سهرة ترى، ها؟ سهره، بس لا يبغى غير، لا يروح السهره. والله انا ما عندي ابو على 10. ما تدري، وانا قلي ماذا اخوي الصغير. اقول لك يا سنين شلون تزوجت؟ شنو سمتي؟ شايفه من تسكر صار عيونها اثنين، شنو رجعني من حسين.